السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله، وزي ما احنا شايفين هشرح معاكم طريقة عمل حمالة للصدر أو برا على شكل الفراشة باترفلاي. شرحنا مع بعض موديل قبل كده في فيديو سابق، وكان في شكل مختلف طبعا عن الموديل بتاعنا النهاردة. لكن موديل النهاردة هو من أحدث الأشكال الخاصة طبعا بشكل الفراشة، وهنشرح كمان في ازاي نقدر نعمل فيه شكل مجسم، ان احنا بنحاول ان احنا نرسم على الموديل نفسه بعد ما بنخلص. انا اشتغلت الجناح طبعا اللي هو على اليمين، وهشرح معاكم طريقة عمل الجسم نفسه، وهشرح كمان الجناح اللي هو على اليسار بنفس الطريقة، وان شاء الله يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش فضل ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هستخدم معاكم خيط متوسط السمك زي ما احنا شايفين، ده سمك الخيط مع إبرة 3.5 ملم. هنا ده رقم الإبرة اهو، اتمنى بس يكون واضح. طيب لو انتوا حابين تعملوا مقاس اكبر من اللي هنشرحه مع بعض النهارده، انت بتشتغلي على نفس الخيط بس على فتلتين، يعني بدل ما تشتغلي على فتله واحده بتاخدي فتلتين وبتبتدي تشتغلي بيهم. بس طبعا حجم الابره هيختلف، يعني ممكن تستخدمي رقم 4 أو 4.5 أو 5 ملم على حسب طبعا المقاس اللي انت محتاجاه. بردك بالنسبه للبنات اللي بيستخدموا الخيوط القطن زي اليز، هي مش قطن طبعا خالص، لان القطن الخالص اللي هي بيكون 100% قطن دي الخيوط القطن المصريه. وقلنا قبل كده 1000 مرة أو كتير أوي من المرات إن كتير من الأنواع المصرية جميلة جدا، لكن في بعض الأنواع بتبهت فبتخلينا إن احنا نخاف إن احنا نشتري الخيوط القطن بشكل عام. بس لا والله، في أنواع كتير حلوة وألوانها بتكون ثابتة وجميلة ومميزة، والخامة بتكون 100% قطن ومريحة جدا للأطفال كمان وللكبار اللي هم بيكونوا عندهم حساسية من الأكليريك أو الأصواف أو حاجات اللي هي بتكون من البلاستيك. طيب نقدر نستخدم اليس ديفا. تقدري تستخدمي اليس ديفا، هتستخدميه على فتلتين عشان تعملي نفس المقاس اللي انا بشتغل بيه دوت، وهتستخدمي مع الفتلتين ابره رقم 3 ملم. وبردك خيوط ناكو اللي هي بتكون بنفس سمك اليس ديفا هتكون نفس الطريقه. بردك بالنسبه لاليس ديفا بلس بردك تستخدمي فتلتين، بس هتستخدمي ابره اكبر، يعني ممكن تستخدمي مع الفتلتين رقم 3.5 في الابره. اليز كوتون جولد بتستخدمي بردك فتلتين مع ابره رقم 4. تمام يا بنات. بالنسبه للخيوط القطن المصريه هي بتكون في سمك اليز كوتون جولد، فبردك بتستخدمي ابره رقم 4 مع الفتلتين. طيب نقدر نستخدم خيوط صوف عادي، مفيش اي مشكله. تقدري تستخدمي خيوط صوف مع اللي هي طبعا بتكون متوسطه السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. يعني نوع الخيط اللي انت حباه، حجم الخيط اللي انت حباه، مفيش منه اي مشكله. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه ببتدي اعملها هي جسم الفراشه. طيب شرحنا مع بعض في البراء او الفراشه اللي قبل كده في الفيديو اللي فات جسم للفراشه بشكل مختلف عن دوت. ممكن نستخدم اي جسم من الفراشات اللي انا بشرحها معاكم على الموديل اللي انت حباه. يعني انا ممكن استخدم جسم الفراشه في الفيديو اللي فات مع الموديل دوت، وممكن استخدم الفراشه دي، جسم الفراشه ده مع الموديل التاني. فجسم الفراشه هتبصوا تلاقوا ان انا بشرح معاكم اكتر من شكل واكتر من جسم للفراشه وموديل باعداد مختلفه. لكن لما هنيجي للاماكن اللي بنشتغل فيها هنبص نلاقي ان احنا بنشتغل على 3 اماكن. يعني انا في الفيديو اللي فات بردك البراء السابق اشتغلت على 3 اماكن من داخل جسم الفراشه، وبردك هنا بشتغل على 3 اماكن من داخل جسم الفراشه. يبقى يا بنات احنا نقدر نعمل اي جسم فراشه احنا حابينه. حتى كمان انا لو في اشكال ما شرحتهاش معاكم تقدري ان انت تطبقيها، مفيش اي مشكله. بسم الله الرحمن الرحيم. ببتدي اجيب الخيط اللي هبتدي اشتغل بيه جسم الفراشه. طيب البراءه بتاعنا النهارده او الموديل اللي بنشتغله بيكون جسم الفراشه اسود، وبعد كده بتبتدي تشتغلي الجناح اللي هو على اليمين وعلى اليسار. الجناح نفسه ممكن تعمليه كله لون واحد. انا عملت جناح هو كده لون واحد، والجناح التاني هنستخدم فيه لونين لمجرد بس الشرح يا بنات. لكن بعد كده هرجع افك يعني اي جناح منهم واشوف الشكل اللي هيريحني، يا اما اخليه لونين او 3، او ان انا اخلي البراء كله لون واحد بس اللي هو الاجنحه، وجسم الفراشه هو الاسود. يعني تقدري تشتغلي بلون واحد، تقدري تشتغلي بمجموعه الوان وتستخدمي بقايا الخيوط لعمل البراء ده. في البدايه بسم الله الرحمن الرحيم بسيب مسافه بسيطه من الخيط والف الخيط حلقه على الهواء. هبتدي اجيب ابرتي، بدخل داخل الحلقه، بلف الخيط وبخرج منها. طرف خيط البدايه بتشديه، بتقفلي عقده البدايه. نبتدي نرتفع 4 سلسله عفوا. بيكون عندك على الابره حلقه، بلف الخيط وبخرج منها. بسم الله كده 1 2 3 4.
هسيب اللي هما طبعا اخر 3 سلاسل، 1 2 3، واروح لاول سلسله انا اشتغلتها وابتدي اشتغل 4 غرزه عمود بلفه. طيب الفرق بيننا وبين الفراشه اللي فاتت، بس مش هينفع طبعا ان احنا نقعد نقول الفرق بين هنا ومن هنا علشان ما لخبطكوش معايا. احنا ابتدينا هناك ب3 عمود، هنا بنبتدي ب4. نبتدي علشان اشتغل عمود بلفه بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده اصبح معايا حلقتين. بدخل في الفراغ الاول، هاخد الحلقه الخلفيه وهاخد كمان المطبق اللي وراها، يعني باخد حلقتين عندي على الابره. هسحب الخيط وهخرج منها. خيط البدايه انا عايزه خلاص ان انا ابتدي اسحبه معايا واخفيه، بجيبه الناحيه دي. هسحب الخيط معايا 3 حلقات على الابره، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، ارجع تاني الخيط هنا وارجع اسحب الخيط واخرج من حلقتين. نرجع الخيط تاني الجهه التانية وابتدي الف الخيط على الابره وادخل تاني في نفس الفراغ الاول، هو اشغل كمان عمود بلفه وكمان عمود بلفه تاني. كده بقى احنا اشتغلنا 3 سلاسل، 1 2 3، لسه فاضل لي كده عمود، العمود رقم 4 اللي احنا اشتغلناه. بقى كده انا عندي ال3 سلاسل، 1 2 3 4. الخيط بقى اللي هو الزياده المقص اهو، خلاص شكرا. نبتدي نقص. طيب نبتدي بعد كده السطر اللي بعده، هبتدي ارتفع 3 سلسله، 1 2 3، والف شغل الناحيه التانية. طيب اول فراغ هو ببتدي اشتغل عليه عمود بلفه تاني، يعني بعمل انكريز تزايد، بشتغل على اول فراغ مرتين. كده 3 سلاسل وعمود في نفس الفراغ الاول، بحيث ان يكون معايا عمودين في اول فراغ. وبعد كده ابتدي اشتغل على كل عمود يقابلني عمود لغايه ما اوصل لاخر عمود، هبتدي اشتغل عليه مرتين. احنا كنا شغالين 3 سلسله و4 عمود، يعني 5. اول فراغ منهم اهو، يبقى هشتغل 3 عمود عندي على ال3 عمود. 1 1 1. اخر فراغ عندي ببتدي اشتغل عليه مرتين، اللي هي تالت سلسلة ارتفاع، ببتدي اشتغل عليها 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 كمان مرة في نفس الفراغ الاخير. 2. كده كونا الجزء طبعا اللي بيكون عندي تحت في الفراش. تمام يا بنات اهو. طيب محتاجة بقى ان انا اشتغل الجزء اللي بعده. هلف شغلي، انا مش هرتفع حاجة دلوقتي يا بنات خالص، بلف شغلي على طول مباشرة. اول فراغ هسيبه مش هشتغل فيه خالص، هروح لتاني فراغ، اسحب الخيط، ادخل تحت يعني تحت الضلعين اللي هو حرف الفي للغرزة، هسحب الخيط من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. تاني فراغ بدخل اسحب الخيط واخرج من تحته وتحت الحلقة اللي عندي على الابرة. في تاني فراغ طبعا احنا كده المفروض ان هو التالت فراغ بالنسبة لي، لان انا سبت الاول ومنزلقة في التاني ومنزلقة في رقم 3. هبتدي ارتفع 1 2 3 سلسلة، وفي نفس الفراغ تاني بشتغل كمان عمود بلفة. بتقولي كمان ليه رند؟ لان انا اشتغلت اول 3 سلاسل وبعتبرهم عمود، فبالتالي ده رقم 2. كمان الفراغ اللي بعده بشتغل فيه 2 عمود. 1 كمان مرة 2. كمان الفراغ اللي بعده بشتغل عليه 2 عمود بلف. 1 2. اصبح معانا كام كده عمود، وسيبنا قد ايه من هنا وقد ايه من هنا. سبت هنا فراغين وسبت هنا فراغين ما اشتغلتش عليهم، واصبح عندي كده من فوق 1 2 3 4 5 6. طيب بعد كده في السطر اللي احنا هنشتغله الجديد، هبتدي يعني بصوا كل مرحله يا بنات بنشتغلها بنعمل نفس اللي احنا عملناه ده. سطر بشتغله عادي والسطر اللي بعده بيكون فيه تزايد. هنا بعد كده احنا سيبنا عمودين وعمودين واشتغلنا 6 عمود. هنبتدي السطر الجاي نعمل تزايد، يعني 1 2 3 سلسله والف شغل الناحيه التانية. اول فراغ واخر فراغ انكريز تزايد، يعني بشتغل فوقيه مرتين، يعني بعمل 2 عمود بلفه في نفس الفراغ. 1 كمان عمود، يبقى كده 1 2. ارجع انا عندي 6، اشتغلت على 1 وهيفضل لي 1 هنا، يبقى في المنتصف 4. 1 2 3 4.
اللي جاي طبعا اللي هو هيكون اخر غرزة عندي، اللي هي عبارة عن 3 سلاسل، 1 2، سلسلة رقم 3 باخد منها ضلعين واشتغل فيها 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 وكمان مرة في نفس الفراغ 2. طيب كده احنا عملنا التزايد رقم 2، يعني هنا الجزء الاول من جسم الفراشة، ده الجزء التاني. هبتدي اكرر نفس الخطوة اللي انا عملتها هنا، يعني انا هنا بصوا كده سطرين سطرين، هنبتدي بقى نكرر نفس الخطوة اللي عملناها تحت. لفي شغلك الناحية التانية، سيبي اول فراغ ما تشتغليش فيه نهائي، روحي لتاني فراغ اسحبي بغرزة منزلقة، تالت فراغ اسحبي بغرزة منزلقة، لكن في تالت فراغ صحيح انا سحبت منزلقة لكن هبتدي اشتغل من فوقي، 1 2 3 سلسلة زي ما احنا شايفين، وابتدي تاني في نفس الفراغ اشتغل غرزة عمود بلفتين. نبتدي الفراغ اللي جاي هبتدي اشتغل فيه 2 عمود بلفة، 1 كمان مرة 2، الفراغ اللي جاي كمان 1 2، كده عندي 1 2 3 4 5 6، الفراغ اللي جاي كمان 2، يبقى معايا 8 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. سيبنا اول فراغين، سيبنا اخر فراغين زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي ببتدي اقرر اني بشتغل 1 2 3 والف شغل الناحية التانية، اول فراغ بشتغل فوقيه تزايد واخر فراغ بشتغل فوقيه تزايد، وكل الاعمدة اللي في المنتصف يكون فوقيها عمود بلفة واحد بس. يبقى كده 1 عمود تاني في نفس الفراغ الاول، وهنبتدي نشتغل بسم الله كده 1 2 3 4 5 6، واخر فراغ عندنا ببتدي تاني اشتغل فيه 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، كده 1 2. طيب السطر اللي جاي تاني ببتدي اعمل مرحلة جديدة، بمعنى انك بتلف شغلك الناحية التانية، بسيب اول فراغ واروح لتاني فراغ بمنزلقة، واروح كمان لتالت فراغ بمنزلقة، وابتدي هنا بقى ارتفع 1 2 3 واشتغل كمان عمود في نفس الفراغ. هنا انا محتاجة في السطر ده كون 12 عمود، دول كده 2، هبتدي الفراغ اللي جاي كمان 2 يبقوا 4، 1 2، الفراغ اللي جاي كمان 2 يبقوا 6، 1 2، الفراغ اللي جاي كمان 2 يبقوا 8، الفراغ اللي جاي 2 يبقوا 10، 1 2، الفراغ اللي جاي 2 يبقوا 12، 1 2. وزي طبعا ما سيبنا في بداية السطر غرزتين، هنا في نهاية السطر بردك بسيب غرزتين زي ما احنا شايفين بالشكل ده. السطر اللي جاي برتفع 1 2 3 والف شغل الناحية التانية، اول فراغ فيه تزايد اخر فراغ فيه تزايد، كل الاعمدة اللي في المنتصف عمود بلفة واحد بس، يبقى كده عمود كمان في اول فراغ. ببتدي اعد، انا عندي كام هنا 12، اشتغل في اول واحد 2 وفي اخر واحد 2، يعني في المنتصف بيكون عندي 10، 1 2 3 4 5، وطبعا البقرة اتشبكت معايا في الباسكت، 6 7 8 9 10، واخر فراغ بيكون عندي بشتغل فيه عمودين في اخر سلسلة، 1 2. طيب السطر اللي جاي بلف شغلي الناحية التانية، طبعا بتضطري تسحبي السلسلة بس او الحلقة اللي عندك على الابرة فوق شوية كده، هسيب يعني اول فراغ مش بشتغل فيه، وبعد كده 5 غرزة منزلقة على 5 غرز جاية، 1 2 3 4 5. في نفس المكان بقى رقم 6 يعتبر رقم 6، لان انا سبت اول غرزة ومشيت كده 5، يبقى 6 فراغات سبناهم، وده رقم 6 اللي انا بشتغل فيه،
1 2 3 سلسلة، كمان مرة في نفس الفراغ عمود. الفراغ اللي جاي ابتدي اشتغل فيه 2 عمود، 1 2 وبنكمل كمان الفراغ اللي جاي 1 2. اصبح معايا كده 6 غرزة عمود بلفة. طبعا الغرز الباقية هسيبها مش هشتغل فيها. هبتدي ارتفع 1 2 3 والف شغل الناحية التانية. اول فراغ هو بشتغل فيه عمود، وبعد كده 1 2 3 4 اشتغل فوقيهم 4 عمود كده، 1 2 3 4. واخر غرزة عندي بشتغل فيها مرتين، 1 2، زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده وصلنا للمرحلة خلاص اللي احنا السطر اللي جاي. انا بس مش عارفة الخيوط دخلت تحت بعضها كده ازاي. شكرا، ابعدوا انتوا بقى شوية بعيد. هنا هبتدي الف شغلي الناحية التانية، وهبتدي اسيب اول فراغ واشتغل 1 منزلقة، 2 منزلقة، 3 منزلقة. في المرحلة دي هبتدي ارتفع 5 سلسلة. بصوا يا بنات بقى، في المرحلة دي عندنا اختيارات في انك بتعملي القرون الاستشعار بتاعة الفراشة، وبتبتدي تعملي يعني في الفراغ الاول بدل ما تسيبيه، لا ما تسيبيهوش، بتبتدي تشتغلي فيه سلاسل. السلاسل دي اللي بتلتف حوالين الرقبة زي ما انت عاوزة. ممكن طبعا تعملي الحمالات واحدة هنا وواحدة هنا مع قرون الاستشعار، دي حاجة اضافية مفيش مشكلة. وممكن الحمالات بتكون في جسم البرا نفسه، فبتكون واحدة من فوق واحدة من تحت في الجزء اللي هو تحت ده. دي ترجع لكم انتوا يا بنات. يعني ممكن نخليها قرون استشعار بس كده زي ما انا عاملة، وممكن نشيل قرون الاستشعار خالص ونخليها الحمالتين على الطرفين، وممكن نعمل الاتنين مع بعض. يعني في البداية في اول غرزة بتبتدي تعملي الحمالات بتاعتك، وبعد كده بترجعي عليها بمنزلقة مجموعة السلاسل. ترتفعي بقى بعد ما تخلصي العمود الاخير ده السلاسل طبعا 150 سلسلة او 100 سلسلة على حسب ما انت حابة طول الحمالة، وبترجعي عليهم بغرزة منزلقة، وبعد كده بتمشي بمنزلقة لغاية ما توصلي للفراغ اللي احنا هنبتدي نشتغل بيه ده. طيب تعالوا اوريكم ازاي نعملها عملي، عشان برضك البنات اللي مش هيعملوها بالشكل ده ويحبوها بالشكل التاني يكونوا عارفين هنمشيها ازاي. لو هتعملي من هنا حمالة بتبتدي ترتفعي بقى ايه 100 او 150 سلسلة، نعتبر طبعا ان احنا كده ارتفعناهم تمام. وبعديهم بشتغل سلسلة واحدة بس بتكون ارتفاعي ايه عشان اعرف اشتغل غرزة المنزلقة. بعد كده ببتدي امشي على كل غرزة بغرزة منزلقة لغاية ما بوصل تاني لنفس المكان اللي انا ارتفعت منه ايه الحمالة. زي ما احنا شايفين باخد الحلقة الخلفية الباك لوب من السلسلة وبسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. انا ارتفعت من فوق اول غرزة، هبتدي اروح لتاني غرزة واسحب بغرزة منزلقة. انا كده ثبت ايه الحمال. بكون الحمالة طبعا طويلة زي ما قلنا مع بعض، اللي هي بتكون عبارة عن 100 او 150 سلسلة. وابتدي بعد كده احنا طبعا ده الفراغ الاول التاني، امشي 3 وابتدي في رقم 4 ابتدي ادخل وارتفع بقى ايه عدد السلاسل اللي هيعمل لي القرون الاستشعار. وبكمل في الاخر لما بخلص القرون ببتدي اعمل اخر حمالة على الحرف طبعا اللي بتكون ايه الغرزة الاخيرة. ده لو انا هبتدي اعمل زي ما قلنا مع بعض حمالات في اول غرزة واخر غرزة. لو مش هتعملي حمالات خلاص احنا بنمشي زي ما احنا، اني بسيب اول فراغ واشتغل 3 1 2 3 منزلقة، ابتدي ارتفع 1 2 3 4 5. هسيب اول غرزة عندي بتقابلني وابتدي اروح للغرز الباقية اشتغل عليها غرزة حشو. بدخل في الحلقة الخلفية اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين اسحب الخيط واخرج منه. كده اول غرزة، كده تاني غرزة حشو 3 4. طيب هنا انا ابتديت من الغرزة دي هسيبها واروح للي بعدها اسحب بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هرتفع تاني 5 سلسلة 1 2 3 4 5. بنسيب اول غرزة ونروح للي بعدها حشو 1 2 3 4.
بسيب الفراغ اللي اشتغلت منه واروح للي بعده واقفل بغرزة منزلقة. كده انا بكون عملت ايه قرون الاستشعار الخاصة بالفراشة. لو انا يا رندا هبتدي اعمل بقى ايه في اخر غرزة حمالات، بمشي بمنزلقة منزلقة وارتفع عدد السلاسل اللي هي 100 و150 سلسلة، وارجع عليهم بمنزلقة، وفي النهاية بقفل بغرزة منزلقة ايه في المكان بتاعي. طيب انا كده خلاص خلصت في المكان ده ومش هتعملي حمالات، فخلصت بسحب بقى الخيط بالشكل ده، وبيكون ده عندي ايه جسم الفراشة بتاعتي زي ما احنا شايفين. اوكي بقى كده عملنا الجسم زي ما احنا شايفين. هنبتدي بقى نشتغل عليه الاجنحة بتاعتنا. بنبتدي نشبك فين يا بنات بقى في جسم الفراشة عندنا. انا عندي هنا كام جزء؟ 1 2 3 4 5. تمام. انا هنا عندي في تاني جزئية اللي هي دي ابتدي اشتغل، يعني بسيب اول جزء واخر جزء وبشتغل على 3 بس، بردك زي ما اشتغلنا البرا التاني او حمالة الصدر الفراشة التاني. بقفل عقدة بداية واجي هنا. طبعا انتوا تجاهلوا الجزء اللي انا شغلاه خالص، احنا هنبتدي بقى نشغل الجزء ده. هاجي هنا من القمة دي وابتدي في المكان ده بدخل اسحب بقى الخيط الجديد من هنا بالشكل ده، وابتدي اشتغل 1 2 3. دول هعتبرهم عمود بلف، وكمان 1 2 دول هعتبرهم سلسلتين بعد العمود بلفة الاول. وبعد كده خلاص بقى الخيط ده نجيبه كده ونلف الخيط ونبتدي في نفس الفراغ هو اشتغل كمان عمود بلفة تاني. يبقى انا اشتغلت عمود سلسلتين عمود بلفة زي ما احنا شايفين. تمام يا بنات. بعد ما خلصت القمة الاولى دي، نعتبر ان دي قمم جبال اهي، هاخد سلسلتين 1 2 وهروح للقمة التانية. هبتدي فوق الجزء طبعا اللي هو اخر جزء عندي هنا القمة دي، اشتغل عمود 2 سلسلة 1 2 وكمان بعد السلسلتين عمود. طيب علشان اروح لاخر قمة باخد بقى المرة دي مش 2 سلسلة، هاخد 5 سلسلة 1 2 3 4 5. الف الخيط على الابرة وبروح للجزء ده في القمة عنده هنا، بدخل اشتغل عمود 1 2 سلسلة وكمان مرة في نفس الفراغ عمود. انا كده كونت الجزئية اللي هبتدي اشتغل عليها جناح الفراشة بتاعتي كله. تمام. هبتدي الف شغلي الناحية التانية، هبتدي اشتغل على الواجهة دي، مش هشتغل على الاعمدة خالص يا بنات، همشي بمنزلقة انا من غير ما ارتفع حتى اي حاجة، همشي بمنزلقة لغاية السلاسل هنا. هبتدي ارتفع 1 2 3 سلسلة وبعتبرها عمود بلفة 1، واشتغل كمان 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، بحيث تكون المجموعة معايا 3 عمود بلفة دول كده 1 2، يبقى اصبح معايا 1 2 3. بعد ما خلصت ال3 دول هاخد سلسلة مسافة. هنا عندي ال5 سلسلة بشتغل فوقيهم 5 غرزة عمود بلفة 1 2 3 4 5. علشان اروح للفراغ اللي بعده باخد سلسلة، ودايما السلسلة دي هتبصوا تلاقوا في ايه يعني في كل السطور اللي جاي بيبقى فوقيها سلسلة، عشان بتدينا الفراغات اللي ما بين ايه الشغل في جناح الفراشة. هبتدي اسيب طبعا من تحت، ما بشتغلش غير على السلاسل، هسيب الاعمدة وبروح للسلسلتين دول واشتغل 3 عمود 1 2 3. باخد سلسلة، هيقابلني السلسلتين اللي انا كنت واخداهم تحت هنا، بشتغل عليهم 3 عمود 1 2. اي ما يقابلك خيط البداية اشتغلي عليه 3 لغاية ما تخفيه خالص وما يكونش ليه اثر معاكي، بحيث شغلك يكون نظيف. او انك بتسيبي 10 15 سنتي في بداية الخيط وبتلضميهم بإبرة التنظيف وتخيطيهم ايه داخل الشغل بتاعك. وطبعا طريقة استخدام إبرة التنظيف بتكون المفضلة بالنسبة لي. سلسلة ونروح بقى لاخر سلسلتين هنا واشتغل 3 عمود 1 2 3. الف شغلك الناحية التانية تاني، ارجعي تاني للواجهة هنا، هسيب اول فراغ وامشي فوق تاني فراغ بمنزلقة، وتالت فراغ كمان بمشي بمنزلقة، وهبتدي هنا في المرحلة دي ابتدي اشتغل على تالت فراغ 3 عمود بلفة، بما فيهم طبعا بيكونوا معايا 3 سلاسل ارتفاع
1 2 3 سلسلة وهعتبرها اول عمود. هروح تاني في نفس الفراغ اشتغل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ كده. 1 2. يبقى عندي كده في البداية، ودي طبعا بتكون بصوا شكل اللي هي الفستونات دي بتكون الاعمدة اللي احنا بنشتغلها في البداية يا بنات. بعد ما خلصت ال3 عمود باخد سلسلة مسافة. بعد كده ابتدي اروح بقى اشتغل جزء اللي هو طبعا بيكون داخل الجسم نفسه. بكمل بروح لل3 اعمدة بعد ما خدت سلسلة من فوق اللي جايين، بشتغل فوق كل عمود من ال3 دول فوقيهم كلهم تزايد، يعني بشتغل 2 2 2 عمود. تمام. اول عمود بشتغل فوق 2 كده 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. تاني عمود كمان اهو 1 كمان مرة 2. تالت عمود 1 كمان مرة 2. نرجع بعد ما اشتغلت على ال3 دول 6 غرزة عمود فوق 3 باخد سلسلة مسافة، هلف الخيط على الابرة هنا. بعد كده يا بنات في الاعمدة اللي جاية دي ببتدي اعمل ايه؟ بسيب الفراغ الاول والفراغ التاني واروح لرقم 3 واشتغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ كده. 1 كمان مرة 2 كمان مرة 3 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بقى هنا في البداية طبعا انا بشتغل في تالت عمود، وهنا بردك في النهاية بشتغل في تالت عمود. هنبتدي نروح لل5 عمود، بس ما ننساش ان ما بين كل مرحلة يعني كل جزئية وجزئية باخد سلسلة مسافة. في ال5 عمود بردك بعمل انكريس تزايد، يعني بشتغل فوق كل عمود 2 عمود بلفة، يعني في النهاية المجموعة هتكون بدل 5 10. 1 2 ده اول فراغ عندي كده. تاني فراغ 1 2. تالت فراغ 1 2. رابع فراغ 1 2. الفراغ رقم 5 والاخير 1 2. يبقى اشتغلنا 10 عمود على ال5 عمود اللي كانوا عندي من تحت. باخد سلسلة وبروح اشتغل فين يا بنات؟ انا ببتدي اروح اشتغل على اول عمود بيقابلني من ال3 وبسيب ال2 اللي على الحرف. يبقى كده بشتغل فوقيهم او فوق العمود ده عفوا 3 عمود كده. 1 2 كمان مرة في نفس الفراغ 3. يبقى اشتغلت في اول عمود منهم وسبت ايه العمودين اللي على الحرف عندي. طيب بردك لما برتفع للسطر اللي بعده ببتدي اكرر نفس اللي انا عملته، يعني نفس اللي انا عملته. بصوا انا كان عندي هنا السطر الاول والتاني دول كانوا سطور تأسيس. بعد كده السطور اللي جاية هتبتدي تمشي بنفس بقى الطريقة، انك تلفي شغلك الناحية التانية. تحت انا كنت شغالة فين؟ بالنسبة لي انا كنت شغالة في العمود الاول هنا، لكن سبت الاتنين الباقيين. لما الف شغلي الناحية التانية انا محتاجة اشتغل فين؟ في نفس المكان اللي هو ده اهو. معنى كده ان انا بالنسبة لي لما لفيت شغلي الناحية التانية عايزة العمود رقم 3 من الجهة دي، بسيب اول فراغ وامشي بمنزلقة على تاني فراغ وتالت فراغ اللي هو هبتدي اشتغل فوقي. يبقى كده منزلقة منزلقة وسيبنا اول فراغ. 1 2 3 سلسلة وفي نفس الفراغ 2 عمود بلفة كمان. 1 2 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طبعا هنا هيكون عندي يعني الشغل هيكون مختلف شوية في المكان اللي هو فيه عدد الأعمدة دي. تحت انا كنت بشتغل فوق ال5، اشتغلت فوق كل عمود من ال5 مرتين، لكن السطر ده هيبتدي يختلف. السطر اللي جاي ده يا بنات بقى هو اللي هيبتدي نشتغل الشكل عليه بالظبط. طيب انا هنا عملت ال3 عمود فوق 3 عمود عندي، باخد سلسلة دايما فوق السلسلة زي ما قلت لكم بتكون فوقيها سلسلة على طول. طيب اول فراغ فيه انكريس تزايد، واخر فراغ فيه تزايد، وبقيه الاعمده اللي في المنتصف بتكون عمود فوق كل عمود. بمعنى ان انا اشتغل عمودين على اول عمود من تحت كده. 1 2. وبعد كده عندي عمود في الاخر، وفي الاعمده اللي في المنتصف كل عمود عمود. كده عندي كده 1 بسم الله الرحمن الرحيم عمود عمود ده رقم 2. اللي بعده عمود 3 4 5 6 7 8. كده وصلت ايه لاخر عمود موجود عندي.
هيبقى كده اخر عمود انكريس تزايد، يعني بشتغل فوقيه مرتين، واحد كمان مرة اتنين زي ما احنا شايفين. هنا طبعا عندي من تحت المفروض ان انا اشتغل فين، بشوف المكان اللي انا كنت شغالة فيه اهو. عندي اول عمود بالنسبة لي بيقابلني دلوقتي، يبقى باخد سلسلة وفي اول عمود هيقابلني ببتدي اشتغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، واحد كمان مرة اتنين كمان مرة تالت سلسلة، وهنروح بقى للجهة التانية فوق اول عمود تزايد فوق اخر عمود تزايد، الاعمدة اللي في المنتصف عمود واحد بس. كده واحد اتنين في نفس الفراغ وارجع، واحد اتنين تلاتة اربعة فوقيهم اربعة زيهم، واحد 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 واخر فراغ تزايد يبقى واحد كمان مرة اتنين سلسلة مسافة، وهنروح للمجموعة اللي عندي هنا. بالنسبة للوجه ده طبعا انا بروح اشتغل فين تحت، انا عندي هنا كان في العمود ده الاول، فبروح بالنسبة لي هنا العمود الاول اشتغل 3 عمود، واحد اتنين تالت. العمودين اللي في الاخر بسيبهم ما بشتغلش فيهم، بمعنى انك لما هتلفي شغلك الناحية التانية هتبتدي تسيبي اول فراغ وتروحي لتاني فراغ تشغلي منزلقة، تالت فراغ منزلقة، وابتدي ارتفع من تالت فراغ، واحد اتنين تلاتة سلسلة، وبعتبرهم اول عمود عندي، واروح تاني في نفس الفراغ اشتغل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، واحد اتنين. اصبح كده كونا ايه الجزء دوت زي ما احنا شايفين كده. خلاص بيبتدي جناح الفراشة يتكون عندي. ابتدي اشتغل بنفس الطريقة دي، انا هشتغل معاكم السطر ده كمان وبشتغل بنفس الطريقة دي لغاية ما يتم معايا. انا طبعا ما بعتبرش السطر، يعني مش هحسب السطر ده في الحسبة اللي هقولها لكم دلوقتي. عايزة بداية من السطر ده، عايزة من السطر ده اشتغل كده واحد اتنين تلاتة، ده رقم 4 هكمله معاكم واشتغل السطر اللي بعده لوحدي عشان يكون معايا ايه 5 عمود، وبعد كده نرجع لبعض نشتغل بطريقة طبعا هتكون مختلفة شوية. سلسلة بعد ال3 عمود، اول عمود فوقيه تزايد، اخر عمود فوقيه تزايد، والاعمدة اللي في المنتصف عمود فوق كل عمود. كده واحد كمان مرة في نفس الفراغ اتنين، ونرجع نشتغل عمود فوق كل عمود يقابلني لغاية ما بوصل لاخر عمود بيكون فوقيه انكريس تزايد، انا بشتغل فوقيه مرتين. كده واحد كمان واللي بعده كمان واحد. طيب هنا هيقابلني العمود الاخير بشتغل فوقيه مرتين، واحد كمان مرة اتنين سلسلة. بعد كل مجموعة او بعد كل جزء بشتغل فيه هلف الخيط على الابرة. هنا بقى انا بشتغل في الواجهة دي في انهي عمود، بدور بشوف في اول عمود ولا في اخر عمود، لا انا الشغل عندي هنا باين ان هو في الاخير، بمعنى انك بتسيبي واحد اتنين وتروحي لرقم 3 وتشتغلي 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، واحد اتنين تلاتة. يعني في واجهة لو انا لفيت الشغل، بصوا يا بنات لما بلف الشغل الناحية دي هبص الاقي نفسي وانا ماشية انا دايما بشتغل في ايه في اول عمود، تمام، ما عدا طبعا الجزء الاول، لان الجزء الاول عشان اشتغله لازم اروح للعمود رقم 3، تمام. لكن لما بعد الشغل اللي الناحية دي اهو زي ما انتوا شايفين ببتدي اشتغل على العمود اللي هو على اليسار، لكن مش فيهم كلهم، هنا بس في الجزء اللي في المنتصف ده، هنا انا بشتغل على اول عمود سلسلة، وابتدي بردك تزايد على اول غرزة وتزايد على اخر غرزة، واعمدة عادية في المنتصف، واحد اتنين. بعد كده بشتغل عمود على كل عمود يقابلني الاخر عمود هو بس اللي بيكون فيه تزايد، يعني اول واخر. شغلك خلاص بقى السطر كمان اللي جاي بنبتدي نشتغله بنفس الطريقة، خلاص بتبتدي تمشي على الماكيت اللي احنا اسسناه بشكل طبيعي، مع اختلاف بعض الاختلافات البسيطة اللي بتديني طبعا التزايد في الحجم، او بنبتدي نعمل بردك تناقص في الحجم. اخر عمود فيه انكريس تزايد، يعني غرزتين في نفس الفراغ، سلسلة. هنا بنشوف اشتغلنا فين، هنا هيكون عندي اول عمود، واحد اتنين تالت. هكمل بقى السطر اللي جاي بنفس الطريقة بحيث انا يكون معايا كده واحد اتنين تلاتة اربعة كمان سطر هشتغله بنفس الطريقة. يعني هكمل، بصوا بمشي بلف كده، بمشي يعني بسيب اول فراغ منزلقة منزلقة، ارتفع
اشتغل 3 عمود، يعني 3 سلاسل وعمودين، سلسلة مسافة، بعد كده عمود عمودين في اول فراغ، اعمدة عادية فوق كل عمود، اخر فراغ بردك عمودين، باخد سلسلة عفوا، وبروح اشتغل على اول عمود هنا 3 عمود بلفة. عفوا رجعت لكم تاني بس كنت شرقت. بنشتغل زي ما قلنا مع بعض على اول عمود. انا بشوف خلاص زي ما احنا قلنا مع بعض، بشوف المكان اللي انا شغله فيه، هتلاقوه هنا اول عمود بشتغل 3 عمود سلسله، عمودين في اول فراغ، عمودين في اخر فراغ، واعمده عاديه. هنا بنشوف سلسله، بشوف اول الفراغ قصدي عفوا اللي بشتغل فيه، هنلاقيه هنا بردك اول عمود ببتدي اشتغل فوقيه 3 غرزه عمود بلفه. نكمل السطر الجاي وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلاص وصلنا معايا كام سطر، 1 2 3 4 5، باستثناء طبعا السطر الاول اللي احنا ايه كان سطر التأسيس بتاعنا، مش هبتدي اعده معايا خالص. هو معانا من العدد، يعني انت لو عايزين تبتدوا تعدوا منه هنقول ان احنا كده وصلنا 6 سطور، لكن انا عشان ما تتلخبطوش تجاهلوا السطر الاول خالص اللي كان فيه ايه الاعمده اللي هي بالسلاسل. طيب نبتدي نلف الناحيه التانية شغلنا زي ما احنا شايفين. عايزين نشتغل فين؟ نشتغل في 3 عمود. خلاص شغلك بصي على الحروف يكون واضح، انت بتمشي على شكل الرسمه اللي احنا ماشيين بيها. بسيب اول فراغ وبمشي بمنزلقه على تاني فراغ وتالت فراغ كمان. هبتدي ارتفع 1 2 3 و2 عمود في نفس الفراغ بحيث يكونوا المجموع 3. 1 2 سلسله. طيب عندي هنا فرق يا بنات، طبعا ده الجزء اللي عندي هيكون من تحت، وده الجزء اللي هيكون من فوق اللي هي الجزء اللي هو الاعرض. هبتدي هنا المرة دي مش هعمل تزايد، همشي على كل عمود من الأعمدة اللي جاية دي عمود بلفة واحد بس. كده 1 واروح للي بعده 2 واللي بعده 3 واللي بعده 4 5 6 7 8 9 10 11 12. يبقى انا هنا التغيير كان في السطر ده في ايه يا رندا؟ في ان انتي طبعا الجزء الحروف تكون هي انا بعد السلسله بدل ما بعمل، انا كنت بعمل تزايد تمام في اول غرزه واخر غرزه، لا انا هنا السطر دوت ما عملتش تزايد. طيب يا رندا احنا ممكن نعمل حجم اكبر بالنسبه لموديل البراء دوت من غير ما اغير نوع الخيط او سمك الخيط؟ طب هتعملي ايه؟ هبتدي اشتغل بطريقه التزايد اللي احنا كنا ماشيين بيها، عدد سطور اكتر. يعني انا اشتغلت 5 سطور، لا انتوا ممكن تشتغلوا 8، ممكن تشتغلوا 9، ممكن تشتغلوا 10. طيب كل مقاس هيفرق عن المقاس اللي بعده، يعني اللي بعده بقد ايه. هنفرق المقاس من المقاس ب3 سطور زياده. تمام؟ يعني انا لو ده سمول، لو انت هتشتغلي ميديوم يعني زودي 3 سطور، لو هتشتغلي لارج تشتغلي كمان 3 سطور زياده، يعني بدل ما يكونوا 5 هيكونوا 8، هيكونوا عندك 11 وهكذا. تمام يا بنات؟ ده لو احنا هنزود بعدد السطور اللي احنا بنشتغل، لكن الافضل والاسهل بالنسبه لكل البنات طبعا ان انت بتشتغلي بحجم خيط هيكون اكبر مع حجم ابره اكبر. هنبتدي نشتغل سلسله وهلف الخيط على الابره. هنا بشتغل فين؟ بسيب 1 2 واروح لتالت عمود واشتغل 3 عمود بلفه. 1 كمان مره، 2 كمان مره، 3. طيب انا في الجزء اللي هو الصغير اللي هو بيكون عندي تحت ده اللي هو بيكون زي ده اهو، الجزئيه دي انا اشتغلت عمود على كل عمود، مفيش تزايد خالص. هنا بقى في الجزء اللي فوق انا محتاجه ان انا اعرض المكان ده وازوده اكتر. انا تحت كنت بعمل ايه؟ تزايد على اول غرزه، تزايد على اخر غرزه. لا هنا هعمل انكريز في 1 2، تزايد على اول غرزتين، انكريز في 1 2 يعني تزايد على اخر غرزتين. يعني بشتغل 2 عمود 2 عمود، وهنا 2 عمود 2 عمود، وفي المنتصف بشتغل عمود فوق كل عمود بيقابلني. يبقى اول غرزه غرزتين بس، استنوا احنا ما اخدناش السلسله. بعد 3 عمود باخد سلسله. اول عمود بيقابلني انكريز تزايد، يعني بشتغل فوقيه مرتين كده. 1 2. واحنا كنا طبعا بنتكلم في ان احنا بنعمل تزايد بعد ما تخلصي عدد السطور اللي انت عاوزه تشتغليه، بتبتدي بقى السطر اللي انا بشغله معاكم ده. خلاص. تاني غرزه انكريز تزايد، يعني بشتغل فوقيها مرتين كده. 1 كمان مره 2. نبتدي طبعا هنسيب اخر
عمودين عندنا، وبنبتدي نشتغل عمود على كل عمود يقابلني. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 عمود. وكده باقي لي ايه يا بنات؟ اخر عمودين هنا انكريز تزايد، يعني التزايد او اللي هما الاتنين الاول ده اهو كده 1 2 ورقم 2 1 2. يبقى عملنا تزايد في اول غرزتين وعملنا تزايد في اخر غرزتين، والغرز اللي في المنتصف غرزة واحدة بس. تاني بكرر بقى سلسلة. هشوف انا بشتغل فين. بشتغل في اول عمود، يعني بشتغل كده 3 عمود بلفة في الاول. 1 2 3. طيب السطر اللي جاي هو السطر اللي ببتدي افصل الاجزاء بتاعتي، يعني هو المكان اللي انا هبتدي افصل فيه هنا، بحيث ان انا اشتغل دي لوحدها، وابتدي بعد كده بقى بعد ما اخلص الجزئيه اللي فوق ببتدي اوصل خيط واشتغل الجزئيه اللي تحت. بنلف شغلنا الناحيه التانية. طبعا انا طالما شغاله فببتدي اشتغل، بسيب اول فراغ واروح منزلقه ومنزلقه على تاني فراغ، 3 سلسله، 2 عمود بلفه، 1 2 في نفس الفراغ، سلسله. هنا بقى بعد كده يا بنات انا في السطور اللي جايه كلها مش هعمل تزايد في غرزتين وغرزتين، لا غرزه واحده بس. يعني اول عمود فيه تزايد، اخر عمود فيه تزايد، بقيه الاعمده عمود بلفه واحد بس. هي مرحله اللي هي اللي بتكون قبل الفصل هي بس اللي بشتغل فيها ايه؟ عمودين. اخدنا سلسله، اول عمود انكريز، 1 كمان مره 2. بعد كده هبتدي اشتغل على كل عمود عمود واحد بس كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. بس احنا المفروض ان احنا كنا في السطر ده نبتدي نغير اللون. طيب معلش سامحوني. طبعا لو هكمل بنفس اللون اوكي، هكمل زي ما احنا ايه ماشيين. طيب خلاص انا كده بيكون عندي. تعالوا بقى نبتدي نغير اللون. هرجع العمود الاخير وابتدي اغير اللون. بجيب اللون التاني اللي هشتغل بيه، وعلى فكرة ممكن نشتغل باكتر من مجموعة الوان، يعني ممكن 3 الوان في البراءة الواحد. العمود الاخير انا كده اشتغلت 1 2 في رقم 3. بلف الخيط، بدخل اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات. هسحب الخيط واخرج من حلقتين بنفس اللون. هسيب بقى اللون القديم، ابتدي اجيب اللون الجديد، اقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي ايه على الابرة. ابتدي بقى هنا في المرحلة دي خلاص الف شغل الناحية التانية. هسيب اول غرزة وابتدي بقى امشي بمنزلقة هنا وهنا، وابتدي المرحلة بتاعتي اللي انا بشتغلها. سلسلة، عمودين في اول فراغ، وبعد كده عمود على كل عمود يقابلني لغاية ما بوصل لاخر فراغ ببتدي اشتغل عليه تزايد. كده خلاص اشتغلت عمود فوق كل عمود لغاية اخر عمود. هبتدي اشتغل فوقيه انكريز تزايد كمان مرة، سلسلة، الف شغل الناحية التانية عفوا بلف الخيط على الابرة. هنا بشتغل على اول عمود على طول 3 عمود بلفة، 1 2 3. طيب هنا بقى هنبتدي نلف شغلنا الناحية التانية. انا في المرحلة دي خلاص هبتدي اشتغل رايح جاي رايح جاي على الجزء ده بس، يعني الجزء ده مش هشتغل فوقيه. الف شغل الناحية التانية كده. ابتدي احنا بنشتغل في اخر عمود، بمعنى انك بتسيبي اول فراغ وتاني فراغ منزلقة وتالت فراغ منزلقة، 1 2 3 سلسلة، وكمان في نفس الفراغ 2 عمود بلفة، 1 2 سلسلة. وهبتدي بقى نكرر ان انا اول عمود تزايد، اخر عمود تزايد،
وفي الاعمده اللي في المنتصف كلها عمود فوق كل عمود، وبعد كده باخد سلسله واشتغل 3 عمود في العمود ايه الاول موجود عندي، وارجع الف شغلي واشتغل بنفس الطريقه رايح جاي رايح جاي رايح جاي. اشتغل السطر ده وكمان 3 سطور بعد منه، يعني 4 سطور بنشتغلهم بنفس الطريقه. اني ببتدي اشتغل الجزء الاول ده زي ما اشتغلناه دلوقتي، اول عمود بيقابلني او اول جزء بيقابلني بشتغل انكريز تزايد، يعني غرزتين فوق الغرزه الاولى، وبعد كده غرزه عمود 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 لغايه ما اوصل لاخر غرزه انكريز تزايد بيكون فوقيها عمودين، سلسله 3 عمود في اول فراغ. هكرر بقى رايح جاي رايح جاي رايح جاي بنفس الطريقه لغايه ما اوصل ل4 سطور كمان فوق السطر ده، يعني يكون معانا من اللون الجديد ده 5 سطور، وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده اصبح معايا 1 2 3 4 5. طيب في المرحله اللي جايه الجزء ده احنا هنا طبعا في الجزء اللي هو من تحت، عايزه ابتدي اشتغل بنفس طريقه التدريج دي كاني كده شكل السلم. انا ابتدي اعمل تناقص في الجزئيه دي زي ما احنا شايفين لغايه ما اختم الجزء ده خالص. طيب تعالوا نشوف مع بعض بنشغل ايه كده. اخر عمود معلش نشغله مع بعض تاني. هلف شغلي الناحيه التانية. هنا ابتدي امشي بمنزلقه، بسيب اول فراغ بمشي بمنزلقه على الفراغ رقم 2 والفراغ رقم 3، وكمان السلسله همشي فوقيها بمنزلقه، باخد حلقه الخلفيه منها، واول 4 اعمده همشي عليهم بمنزلقه. 1 2 3 4. بما اني خلاص بعمل تناقص في الجزئية دي، فالمكان اللي هو العمود رقم 4 دوت انا هبتدي ارتفع فوقيه 3 سلسلة، 1 2 3. فاحنا لما كنا دايما بنشتغل بنعمل تزايد اول الغرزة وتزايد اخر الغرزة، لكن احنا علشان خلاص ابتدينا نعمل تناقص في المرحلة فمش هشتغل تزايد في اول غرزة، بمعنى ان انا اشتغلت ال3 سلسلة هعتبرهم عمود ومش هشتغل تاني في الفراغ الاول تاني، هروح بقى لفراغ رقم 2 واشتغل عمود فوق كل عمود بيقابلني كده، عمود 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 لغاية ما اوصل هنا لاخر فراغ هو بس اللي بعمل فيه تزايد. كده خلاص وصلنا لاخر عمودين، بشتغل عمود فوق العمود ده. هنا بقى في اخر عمود بشتغل انكريز تزايد، يعني بشتغل مرتين، 1 كمان مرة 2 سلسلة، ونروح نشوف هنا اول عمود ابتدي اشتغل فوقيه 3 عمود بلفة، 1 2 3. الف شغل الناحية التانية، همشي بمنزلقة على تاني عمود وتالت عمود، 1 2 3 سلسلة، وكمان مرة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 سلسلة. طبعا انا هنا في المكان ده بعمل تزايد، بما انك بتعملي تزايد في اول عمود بشتغل انكريس تزايد، يعني بشتغل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2. برجع اشتغل عمود بلفة على كل عمود بلفة بيقابلني عمود واحد بس لغاية ما بوصل لغاية فين يا رندا. نبتدي نعد الصو. هنا بشوف انا عندي هنا اخر عمود بمشي بعمود عمود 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 لغاية ما بعد هنا 1 2 3 4 5. ال5 دول انا مش هشتغلهم، يعني بوصل للعمود دوت وهسيب ال5 دول هتجاهلهم زي ما انا سبت الجزئية دي بالظبط. تمام، فانا ببتدي اشتغل عمود على كل عمود لغاية ما اوصل للمكان دوت. كده خلاص وصلت لاخر عمود هنشتغله مع بعض. اخر 5 1 2 3 4 5 خلاص مش هشتغل فيه. بلف بقى شغل الناحية التانية بعد ما سيبنا ال5 دول. اول فراغ بسيبه وببتدي امشي، يعني اول واحد بسيبه بروح لتاني واحد كده، 1 منزلقة 2 3 4 5 6 7 8 9. انا كده سبت 10 فراغات. انا بسيب اول فراغ ما بشتغلش فيه منزلقه لان انا كده كده ايه بكون فوقيه بالحلقه بتاعتي. بس بعد كده اشتغلت 9 منزلقه، 1 2 3 فوق رقم 10 كده. بعد كده ابتدي اشتغل عمود على كل عمود يقابلني لغايه ما بوصل لاخر عمود بشتغل فوقيه انكريز تزايد. كده في نهايه المجموعه دي بشتغل انكريز تزايد في اخر عمود، سلسله، بنشتغل فوق اول عمود من التلاتة 3 عمود بلفة ايه كمان، 1 2 3. طيب السطر الجاي بيكون السطر الاخير بالنسبة لي. بلف شغلي الناحية التانية، همشي على تاني فراغ بمنزلقة وتالت فراغ بمنزلقة، 1 2 3 كمان 2 عمود في نفس الفراغ، 1 2 سلسلة،
هشتغل اول 4 اعمدة بس يا بنات، تمام؟ يعني هشتغل فوق العمود الاول تزايد كده 1 2، وبعد كده ال4 اعمدة اللي بعديهم على طول 1 2 3 4 كده، تمام. خلاص خلصنا شغلنا. طيب انا محتاجة، لو محتاجة تعملي حمالة في الجزء ده، هبتدي امشي بمنزلقة على كل الغرز لغاية ما ابتدي بقى ايه اوصل لاول مكان موجود عندي. ده مكان السلسلة، بمشي بحلقة واحدة بس، باخد حلقة واحدة. طيب هنا ابتدي بقى ارتفع. لو هعمل الحمالة 1 2 3 والف الخيط على الابرة في نفس الفراغ، بدخل واشغل كمان عمود بلفة 1. تاني بكرر 1 2 3 الف الخيط على الابرة. هنا بقى ده عمود اللي انا اشتغلته تحت على جسم العمود نفسه على العرض كده، بشتغل عمود بلفة 1. تاني 1 2 3 هلف الخيط وعلى العمود اللي اشتغلته تحت عمود، وهكذا. افضل بقى 1 2 3 سلسلة، وبعد كده عمود على عمود لغاية ايه ما بوصل لطول الحمالة اللي انا محتاجاه. لو انا مش هعمل كده هبتدي ارتفع مجموعة سلاسل، وبعد كده اقص السلسلة ايه بتاعتي. طيب تعالوا بقى في المكان ده، خلاص انا كده ختمت، لان انا كده كده مش هكمل البرا على اساس لونين. هرجع تاني عشان كده. بصوا يا بنات، الجزء ده انا هنا سبت جزء ايه من الخيط بسيط، لكن انا لو هكمل لو فعلا هكمل البرا بلونين، هبتدي اسيب 10 15 سنتي، بحيث ان انا بإبرة التنظيف بعد كده اقدر اتحكم فيها واخيط الخيوط اللي هي بتاعتي داخل الشغل اللي انا اشتغلته. فاحنا كده كده انا هفك، فهبتدي اسحب الخيط واخرج كده، بسيب مسافة وابتدي اقص. ده لو بردك هتفصلي الخيط بنفصل بالشكل ده، وابتدي بقى نكمل ايه الجزء اللي عندي من تحت. نرجع تاني نعدل شغلنا بالشكل ده. طيب انا هبتدي اوصل شغلي فين؟ هبتدي اوصل شغلي في المكان ده، قمة المكان اللي انا كنت ابتديت افصل فيه، شايفينه؟ نبتدي زي ما قلت مع بعض بقى ايه، لو هشتغل باللونين هسيب 10 سنتي وابتدي اشتغل. تعالوا نشتغل على اساس ان انتوا طبعا بتشتغلوا بالشكل ده، لكن انا مش هكمل بلونين، انا هكمل بلون واحد. قمة العمود عندي هنا اهو، المكان ده بدخل واقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة. الخيط ده بقى اسيبه ورا في النهاية خالص، بعد ما تخلصي البرا خالص بتبتدي تعملي ايه، انت بتبتدي تلضميه في ابرة التنظيف وتنضفي. بلف الخيط على الابرة مباشرة. هروح انا هنا عندي العمود ده، يعني انا كده هنا، انا هنا فوق العمود ده اشتغلت ال3 عمود دول، اسيب تاني عمود واروح فوق تالت عمود واشتغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ 1 2 3. طيب انا كده ابتديت ان انا اكون الجزء اللي هو هيبتدي يسحب معايا ويعمل تناقص. سلسلة، هلف الخيط على الابرة. خدوا بالكم بقى يا بنات من الاعمدة اللي عندي هنا في المنتصف. هنا عندي تقريبا 12 عمود صح؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. تمام انا كده فاكرة صح. بسيب اول عمود بتجاهله، وبسيب اخر عمود مش هشتغل فوقيه، يعني بسيب العمود ده وابتدي اشتغل عمود على كل عمود من الاعمدة اللي بعده. عفوا كده عمود كده 1 2 3 4 5 6 7 8. تلقائي كده خلاص انا عارفة اني بشيل عمودين من ال10، يبقى انا كده خلاص اشتغلت ال8 ايه ال8 اعمدة. عفوا بسم الله كده 12، لا احنا 12 بقى كده 9 10 نشيلنا 2 من ال12 يبقى معايا 10 غرزة عمود بلفة. برتفع سلسلة وبروح هنا عندي العمود، اي عمود بقى اللي ببتدي اشتغل فيه، اول عمود هيبتدي يقابلني ابتدي اشتغل فوقيه 1 2 بسم الله الرحمن الرحيم 2 3. كده ابتدينا خلاص نعمل تناقص، وشغلك يبتدي يجي كده وكده. لفي شغلك الناحية التانية. انا بشتغل على العمود الثالث، بما معنى كده ان انا بمشي لغاية الفراغ رقم 3 1 2 3 سلسلة وعمودين في نفس الفراغ 1 2. تاني برجع اكرر سلسلة الاول
وبعد كده هنا عندنا 10 عمود، هبتدي اسيب اول عمود واشتغل هنا 8 السطر بقى اللي انا ايه كنت بعده تحت. 1 2 3 4 5 6 7 8. هنا خلاص اخر عمود بسيبه، باخد سلسلة وابتدي اروح اشتغل. هنا هبتدي اشتغل فين يا بنات؟ هبتدي اشتغل بقى ايه، يعني انا هنا هشتغل في اول عمود بيبتدي يقابلني. 1 2 3. نلف شغلنا تاني للوش التاني. بصوا اهو، بصوا ابتدي بقى شكل الشغل بتاعي يقفل المكان ده. هنمشي، انا بشتغل هنا في العمود ده، يبقى همشي بمنزلقة منزلقة، ارتفع 3 سلسلة، 2 عمود في نفس الفراغ، 1 عفوا 2، باخد سلسلة بردك، بشيل من التمانية 2، بشيل اول واحد واشتغل 1 2 3 4 5 6. تمام كده. هسيب بقى سلسلة، بسيب تحتها الفراغ ده والسلسلة، واروح هنا بشتغل فين؟ في اول عمود. 1 2 3. لفي شغلك الناحية التانية، سيبي اول فراغ وامشي بمنزلق على تاني فراغ، منزلق على تالت فراغ، 3 سلسلة، 2 عمود في نفس الفراغ. شكرا. 1 2 سلسلة، بفضل اكرر ال6 عمود، بسيب منهم اول عمود واخر عمود، يبقى كده معايا 1 2 3 4. سلسلة على اول عمود بشتغل 3، 1 2 3. ارجع تاني للوش التاني، منزلقة منزلقة، 3 سلسلة، 2 عمود، سلسلة. هسيب من الأربعة 1 و1، بسيب أول واحد واشتغل 1 2. خلاص كده، بسيب آخر واحد سلسلة، أول عمود عندي بشتغل فيه 3 عمود، 1 2 3. ده الأخ شاو طبعا اللي عمل لنا إزعاج ودوشة من الصبح. بعد كده بنمشي، هنا عندي 1 2 منزلقة، 1 2 3 و2 عمود، 1 2 اللي بيهوى دوت. بعد كده هنا مش هشتغل بقى هنا في المكان ده، هسيب بقى العمودين واروح هنا الاول عمود من ال3 واشتغل 1 2 3 عمود. طيب هنا خلاص انا وصلت للنهاية. لف شغلك الناحية التانية، امشي بمنزلق على تاني فراغ وتالت فراغ، وكمان تعالي في المنتصف هنا بمنزلقة. 1 2 3 سلسلة، لف الخيط على الابرة، ادخلي الفراغ، اسحبي الخيط واخرجي، اسحبي الخيط واخرجي من حلقتين بس، خلي الحلقة الأخيرة. ده تاني عمود. تالت عمود، لف الخيط ادخلي، اسحبي الخيط واخرجي، اسحبي الخيط واخرجي من حلقتين وخلي الأخيرة. 3 حلقات على الإبرة، اسحبي الخيط واخرجي منهم، ونبتدي نعمل الحمالة بتاعتنا. اما تعملي بقى مجموعة سلاسل او تعملي زي ما احنا ايه قلنا مع بعض في الحمالة اللي فوق. 1 2 3 وعلى العمود عمود، 1 2 3 وعلى العمود عمود. طيب تعالوا بقى نعمل الرسمة اللي بتكون الخطوط السوداء اللي بتكون على، نعدل بقى البرا كده لان احنا كنا شغالين على ظهر البرا. اظبط بس الخيوط دي كلها واجيب الخيط الاسود. رجعت لكم تاني. طيب بصوا يا بنات بقى، بالنسبة للرسمة احنا بيكون في خط جاي كده وخطين جايين، واحد كده وواحد كده، او الرسمة اللي انت حباه. هنبتدي نمشي بطريقة غرزة المنزلقة باستخدام اللون اللي انت هتحبيه. عاوزه اقول لكم ان هو فعلا لما اشتغلنا بلونين شكله احلى من لون واحد، يعني شكل كده هبتدي اعمله ايه لونين مش لون واحد.
بس انتوا زي يعني تقدروا تشكلوا بقى مجموعة الالوان اللي انتوا حابين. انا حبيت بس ان احنا نشتغل مع بعض، اوريكم ان هو شكل ممكن يكون بلون واحد، ممكن يكون بلونين، ممكن يكون باكتر من لون، وزي ما قلت لكم تستخدموا فيه مجموعة الوان كبيرة جدا. تعالوا نبتدي بس نشبك الخيط، نشبكه. انا عايزة امشي كده، خلينا هنا في العمود ده. ابتدي بس ايه اقفل عقدة البداية واسحب الخيط دوت. انا محتاجة اسحب الحلقة دي من الخلف، بعد كده هبتدي اعدل شغلي كده عشان اعرف اشتغل. انا كده سحبت الخيط قفلته من الخلف، وبعد كده هبتدي اسحبه من هنا. انا محتاجة ان انا امشي بس ايه شوية بالخيط هنا. المكان اللي انا هبتدي اشتغل فيه هروح مثلا هنا اهو، ومن الخلف اسحب الخيط الاسود واسحبه من الحلقة دي. وانا بسحب يا بنات بصوا بحاول اقرب شويه، برتفع ارتفاع السطر خلاص، ومن الخلف ببتدي ادخل هنا في قمه الغرزه. انا طبعا الخيط بتاع الاسود من الخلف انا حاسه بيه، ابتدي اسحبه من الحلقه اللي عندي هنا. نروح للمكان اللي بعده، اسحب الخيط وامشي بالشكل ده وارتفع. هنروح للغرزه اللي بعدها، اشوف انا عايزه امشي فين. خلاص انا عايزه اجي الاتجاه ده، يبقى همشي بقى في الاتجاه ده بالشكل ده اهو. نيجي هنا سهلة جدا مفيهاش اي حاجة خالص، بس بتدي الموديل كأنك بالظبط يعني معاكي فراشة حقيقية. خلاص بقى انا محتاجة اوصل. انتوا طبعا يعني شدوا الخيط الاسود شوية بحيث ان الشغل بردك يكون مرتاح، ما يتشدش معانا خالص. احنا بس عشان شغالين قدام الكاميرا كده اهو لغاية ما وصلت للمكان الاول عندي فوق بالشكل ده. انا كده اشتغلت خط زي ما احنا شايفين جاي لغاية فوق. ابتدي بقى اشتغل خط جاي كده او خط جاي كده، او زي ما انتوا حابين بقى الرسمة اللي انتوا حابين ان انتوا تشتغلوها نقدر نشتغلها بكل بساطة وبكل سهولة. زي ما احنا شفنا ان احنا بنعمل الخطوط اللي احنا حابينها. ممكن تعملي كمان حرف اسمك، ممكن تعملي حرف اسم اي حد طبعا انت حابة تعملي الحرف بتاعه على البراء زي ما انت عاوزة. ممكن تشكلي شكل وردة، تشكلي شكل عصفورة، تشكلي شكل فراشة صغنطوطة داخل الفراشة الكبيرة بتاعتنا. بكده بكون طبعا انا تنظيف البرا كله هبتدي انا انضفه مع نفسي بقى بإبرة التنظيف، لكن بكون كده وصلت معاكم لنهاية الموديل. وزي ما قلت لكم لو حابين تعملوا حمالات هنا مفيش اي مشكلة، احنا عرفنا بردك الطريقة. اتمنى فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة، وكده فاضل لنا موديل او اتنين من اشكال الفراشات ان شاء الله في الفيديوهات اللي جاية باذن الله نشرحها. اتمنى ان الفيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. لو في اي استفسار ما تنسوش تكتبولي، ولو في اي حاجه حابين ان احنا نشرحها مع بعض تاني عينيا الاتنين وعلى راسي من فوق. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.